ايه يا حبي، انت فين وحشاني؟ وده عايز ايه ده كمان؟ الو. الو. ايه يا اسطى انت فين؟ ايه يا اسطى انا نايم، عايز ايه؟ طب ايه رايك يا اسطى لما اجيلك ونذاكر شويه مع بعض؟ لا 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 يا اسطى، انا تعبان اوي النهارده والله، تعالى لي بكره. تعبان؟ ماشي يا اسطى، ثانيه واحده بقى كده. انا اللي اشتريهم كنت بخاف عليهم، نسوني حتى اسمي مش هبقى خلاص عليهم. انا اللي بكره ابقى وشوفي اسمي يبقوا انت يا ولد. روح افتح الباب. معلش يا ماما افتح انت. الواد يا ابني الكبير مش نافع بحاجه. جرى ايه يا خمر؟ ايه كنت في ايه يا طنط؟ جرى ايه يا ابني؟ عايز ايه؟ عايز ابنك. ابنك هو متلقح جوه، خش وانت لابس لي شراب في دماغك كده. خش يا ماشي. عم. هو ده اللي تعبان؟ انا كنت نايم.